أيلول يسأل عن فتاه وأنت صامت، مايو يفتش عن أبيه وأنت رغم البوح ساكت، والخيل والبيداء والميثاق والأفق الملون والفضاء الحر والحلم المبجل والمبادئ والثوابت. ماذا جرى؟ يدوي السؤال على شفاه الضوء مرتعش وخافت، لكأنك الحلاق في محرابك الروحي قالت: ما زلت رغم رحيلك الدابي بالطغيان والكهنوت فوق الموت شامت. الشمس يكسها الشحوب ووجهها الفضي باهت، كم باغتتك يا درد المجنون مرات، وكم شهدت لك الأيام تغشاها على مهل بعزمك أو تباغت. والموت لا يخجل يا مكرب الثاني والتبع الأول. يا أيها السيف اليماني الأصيل، قالوا المنون ثلمنا حدك، قالوا كتبت رثاءنا ومضيت بالزمن الجميل وتركتنا وذهبت وحدك، لكن ظلك خالد كالدهر كالوعد النبيل، وسناك أشرق بالرحيل والمجد لحظه. ما ضقت درعا بالحياة ولا النوائب سيدي أعيين جهدك، أعييت كل مصائب الدنيا بعزمك، ما انكسرت ولا رآك الدهر يوما خنت عهدك. اذهب فقد سطرت سفر المستحيل وختمته والنصر غمدك. عادت علو قرن الفرس ثانية فعد يا سيف وامتشق العروبة. هذا زمان هازل سطت الكفوف على سهيل وادعى العقم الخصوبة. فارجع لتكتمل الملاحم وارتفع في كل هامة. ذودان عاب شقيقه ضحيان فقدان الرجولة والشهامة. هذا دمار يرتقي ردفان يدفع عن تهامة. عادت الأغلال ثانية فعد نارا كعاصفة القيامة. عد سيدي برقا يشق الليل حلما في حرايا الشعب ثأرا للرجولة والكرامة. صنعاء ترقب كالجنين ولادة أخرى ومحوا للأئمة والإمامة. ولك الفرادة في الحياة، لك الفرادة في الرحيل، وأن تعيش كما نشاء وأن تموت كما تشاء لكي يموت الخوف بعدك. أسرقت خيلك بالإباء ورحت تركض فوق أنياب السعال السود جهدك. قررت أن تهب الخلود خلودك العالي وتكتب في أساطير البطولة قصة أخرى وتنقش بالنجوم الغر مجدك. من يلهم الثوار بعدك؟ من سيرقص فوق أنياب الأفاعي؟ الأفق قبلك موحش والأرض بعدك للضباع. كم كنت حرا، كم كنت حرا عندما كنا قيودا في قيود أجنبية. كم كنت شهما عندما كنا نمارس خسة دور الضحية. كم كنت سهلا كالنجوم وملهما كالبحر فدا كالحداثة في النقوش الحميرية. واخترت رحلتك الأخيرة واقفا كالطود كالجبل المهاب، وأبيت إلا أن تدوس على الكوارث والصعاب، ورحلت مؤتلقا كشمس أشرقت من قلب ملحمة الغياب. صنعاء بعد رحيلك القاسي ثكلى، نقم يتيم ناقم يشكو الفواجع للمعلى، صبر نزيف دافق كجراح ميدي والمكلى. وهنا المظفر في مآدنه النهاية لا ترى لها مستهلا. في كل شبر من بلادك غصة وبكل خافقة مصلى. يا أيها الوطن المضرج بالأسى والحزن والوجع الجليل، يا أيها الوطن القتيل ضمت جراحك بالكفاح وبالكفاح وبالكفاح، وانهض ليمضي حشدك الجبار نحو ذرى الصباح. واحمل نزيفك شعلة واكسر بها سيف الوشاح. الأفق جرح فاغر والدرب غاب من قتاد، وزوابع الأشجان تعصف بالبلاد، وهناك سيفك والجواد. والريح تبحث عنك في الركب المسافر في تضاريس الحداد. أين الذي أسقى الأمان الخضر يا زمن التصحر والرماد؟ والبحر يصرخ من ورائك أين السندباد؟ تساؤل يدمي الفؤاد ولا جواب سوى التأوه والدموع. يكوي بنار الآه أفئدة الجموع، ولا صدى
غير اتقاد الحزن من تحت الضلوع، إلا نساء من نساء كن في زمن العرب يشعن في السبعين، عاصفة الغضب بثب ضفائر ثارت بوجه الليل وانثالت دروبا من لهب، يرسلن للأجيال والأقيال آهات الملامة والعتب، كسرت جدار الرعب وانحازت إلى الوطن السجين المغتصب، ودماؤهن على جبين الشمس ينزع عن سواهن الرجولة وادعاءات النسب. وغدا ستنتفض السواعد، وبكل ماجدة وماجد سنعيد مجد الضوء، نبني للمنى أرسى القواعد. الحزن كوني المدى يطوي المكان، يهد أضلاع الزمان، ورحيلك الدامي يمزقني ويقذف بي إلى قاع الهوان، وأنا وأشتات الكلام نهيب في الأرجاء نبحث بين أنقاض المدينة عن أمان. الحرف يعجز عن رثائك والقصيدة من ركام، خناك يا رمز الوفاء فخاننا فيك الكلام، حتى مراتي إرميا ليست على قدر المقام.